السلام عليكم أصدقائي التلاميذ. قبل بدء درس اليوم لا تنسوا الاشتراك في القناة ودق الجرس لمزيد من الدروس والتمارين إن شاء الله. درس اليوم من دروس اللغة langue communication من مقرر باركور للسنة الثانية إعدادي. درس اليوم هو كيفاش نحددو واحد الحدث بالمقارنة مع الآخر. يعني عندنا 3 ديال لي فالور اللي هما أنكو يكونوا دائما عندنا 2 ديال الأحداث ولا أكثر. على الأقل خصهم يكونوا 2 ديال الأحداث 2 زاكسيون إلا مروا في نفس الوقت كيعبروا على لا سيمولتانيتي اللي هي التزامن، كيمروا في نفس الوقت. إلا كان واحد الحدث سابق الآخر كنقولوا سي لونتيريوريتي، يعني أن هذا الحدث واحد كيمر قبل الحدث رقم 2. وبالنسبة لا بوستيريوريتي أنه واحد الحدث كيجي من بعد، كنقولوا أن هاد القيمة ولا هاد لا فالور اللي كيعبر عليها هو لا بوستيريوريتي، ولا أن هاد الحدث رقم 2 كيجي من بعد الحدث رقم 1. دونك نقراو لي فراز ديالنا. لا فام دو لوغ، دونك كتذكروا هاد الجملة في لا سين ولا لا بياس دو تياتر في المسرحية ديال لو بوتي بوسي، حيت لجؤوا للدار ديال لا فام دو لوغ في الغابة. Entrez donc, mon mari n'est pas encore revenu de la chasse. يعني دخلوا لحقاش الزوج ديالي مازال ما دخل من الصيد. Mais dès qu'il sera là، ولكن ملي يكون هنا يعني في الفوتور. Pas un bruit et cachez-vous sous le buffet، يعني ما ديروش الحس ديال الصداع وتخباو تحت الطبلة. دونك هنا عندنا لا كونجونكسيون دو سوبورديناسيون دي كو. استعملنا هاد لا كونجونكسيون اللي كتعبر على بوستيريوريتي، يعني ان هاد الحدث اللي غادي يجي من بعد هو بوستيريور، يعني غادي يجي من بعد هاد الحدث للدخول ديال اللي هو كيشكل الدخول ديال لو بوتي بوسي سي فرير على ميزون دو لاغ. يعني هاد الحدث هذا كيجي من بعد الحدث ديال دخول لو بوتي بوسي اي سي فرير لا ميزون دو لاغ. 2 لو بروفيسور او زيليف، يعني الاستاذ كيقول للتلاميذ ديالو رونجي فو زافير افون دو سورتير. عندنا هنا 2 ديال الاحداث، رونجي فو زافير جمعوا الادوات ديالكم اي سورتير. دونك هنا درنا افون دو سورتير، فوقاش غادي يجمعوا الادوات ديالهم يعني قبل ما يخرجوا. دونك شكون اللي غادي يسبق؟ دونك هذا رونجي غادي يجمع الادوات ديالهم هو اللي الحدث اللي غادي يسبق. دونك هنا افون دو في هذه الجمله هذه كتعبر على لونتيريوريتي، ان هذا الحدث سابق للخروج. 3 après avoir fait ses exercices، من بعد ما دار التمارين ديالو il regarde la télévision، كيشاهد التلفاز. دونك واش غادي يشاهد التلفاز عادي يدير التمارين، ولا يدير التمارين عاد يشاهد التلفاز؟ دونك هنا هاد الحدث، دونك ان هاد الحدث كيجي من بعد ابري زافوار، يعني هاد الحدث بعدي، يعني بوستيريور. غادي يكمل التمارين ديالو، يعني غادي يدير التمارين ديالو عاد غادي يشاهد التلفاز. دونك هنا المشاهدة ديال التلفاز كتأتي مورا إنجاز التمارين. Ahmed à Karim, pendant que je fais les exercices, tu chantes à tue-tête. دونك هنا ملي كنت كندير التمارين نتا كتغني. دونك هنا أن هاد الحدثين متزامنين، دونك كنستعملو pendant que خلال. Je lis le corpus, je remplis ce tableau، يعني غادي نقرا من بعد ما قرينا الجمل ديالنا غادي نملؤوا هاد الجدول. دونك هنا فراز 1، دونك هنا عندنا الحدث اللي غادي يجي من بعد هو il sera là pas un bruit. دونك هنا conjonction employée سي المستعملة، دونك هنا الأداة المستعملة سي دي كو. دونك لا فالور سي لا بوستيريوريتي، يعني هاد الحدث هذا كيجي من بعد. 2 ranger les affaires sortir، دونك هنا avant que يعني خصهم يجمعوا الادوات ديالهم، هذا هو الحدث اللي غادي يجي قبل، اللي غادي يكون قبل
عاد غادي يخرجوا. دونك هنا c'est l'antériorité. Fais les exercices, regarde la télé. Donc هنا après avoir, il exprime la postériorité. Il exprime la postériorité. يعني هاد مشاهدة التلفاز تأتي من بعد أنه نجز التمارين ديالو. Faire les exercices, regarde la télé en même temps. هنا في نفس الوقت. هنا استعملنا pendant que. Donc هنا كنعبرو على la simultanéité, تزامن. Donc غادي نديرو l'exercice A. Je complète les phrases suivantes par la conjonction qui convient. يعني غادي نكملو بالأدوات المناسبة اللي كتعبر هنا على l'antériorité, la postériorité et la simultanéité. A. Nous devons finir nos devoirs. خصنا نكملو الواجبات ديالنا avant de sortir, قبل ما نخرجو. B. Tu comprendras cette histoire dès que tu seras grand. La postériorité يعني dès que. donc غادي تفهم هاد القصة من بعد ما تصبح كبير ولا من بعد ما تكون كبير. C. Après que tu t'es bien entraîné, tu pourras jouer le prochain match de football. donc فوقاش غادي تلعب المباراة الماجية ديال كرة القدم من بعد ما تدرب مزيان. D. Révise tes leçons avant de te présenter à l'examen. يعني هاد الحدث القبلي antérieur يعني خصك تراجع قبل عاد تقدم الامتحان. E. Les invités sont arrivés pendant notre départ en voyage. donc هاد الحضور ولا المجيء ديال الضيوف جا متزامن مع السفر ديالنا. F. La maman regarde la télé, الأم كتشاهد التلفاز pendant que le père lave la voiture. تزامن مع أن الأب كيغسل السيارة ديالو. دونك هادي تزامن ديال الحدثين. B. À partir des actions proposées, انطلاقا من هاد الأحداث, je construis des phrases où j'exprime le rapport qui me semble le plus approprié. غادي نستعمل الرابط ولا لا فالور اللي هي كتبدو لي صحيحة ولا المناسبة. A. Ranger ma maison, arrivée des invités. donc غادي نقولو هنا rangeons la maison avant que les invités n'arrivent. donc غادي نجمعو البيت أو المنزل قبل ما يجيو les invités ولا قبل ما يوصلوا الضيوف. B. Prendre une décision. ناخد القرار. réfléchir تفكير أو فكر. avant de prendre une décision قبل ما ناخد واحد القرار tu dois réfléchir خاصك تفكر. C. Se concerter avec les parents, voyager avec des amis. خصني نتشاور مع الآباء ديالي. je me concerte avec mes parents avant de voyager avec des amis. خصني ناخد الإذن ديالهم ونتشاور معهم قبل ما نسافر مع الأصدقاء ديالي. acheter une voiture, avoir de l'argent. J'achèterai, c'est le futur, une voiture dès que j'aurai de l'argent. ملي يكون عندي الفلوس. donc ici c'est وقاش غادي نشري la voiture ملي يكون عندي الفلوس. donc هنا c'est la postériorité.